مساء الخير حبايبي، شلونكم؟ والله هسه جيت من الشغل، بدلت وجيت وراح اسوي لي اكله، وهاي الاكلة راح اوريكم المكونات وبعدين اوريكم شنو هي الاكلة. المكونات شوفوا، هاي بوتيتا وهاي كل شيء موجود هنا. هذا بصل، بصل وثوم، وانا طبعا بس الي يعني على قدي، حتى اللحم يعني مو هواية. وهذا اللحم، وهاي انواع البهارات عندي. فشفتوا شلون؟ وهسه راح ابلش اسوي الاكلة واوريكم اياها بعدين، بس ادعوا لي ما تخرب الاكلة، هيك فد دعوات الاكلة ما تخرب بيدي. شوفوا صار احمر شوية، هسه شو اسوي؟ هذا فوق اللحم، نحمس اللحم. نحمس اللحيمات ويا البصلات، اللحيمات ويا البصلات. هسه شنو هسه؟ والله ابو سامر دير بالك تخرب الاكلة. هسه شوف ايش عندي، نومي بصره، بوم بوم، احط لها شوي، هاي عندي شوي ورق غار، هسه هم احمسه كله سويه. نحمس نحمس حموسه، نحمس. هسه شو نسوي؟ هسه همينه نذب البوتيته، خلي بس شوية اللحمات يتحمسن شوية. طبعا هاي اللحم انا سالقه، ها مسلوق، يعني نص سلقه مثل ما يقولون، مو سلقه كاملة، وبعدين هو راح يستوي. هسه شو نسوي؟ نذب البتاتا. okay هسه نحط البهارات. شوفوا هاي كزبره وكمون، انا تعجبني كزبره وكمون، خاشوقه مال شاي كزبره وكمون، 7 بهارات، هاي 7 بهارات، كاري هندي على ما تكون حارة وطيبة، كاري هندي. وهذا كركم، كركم احط شوية، ما احط هواية كركم، كركم. هاي هسه البهارات خليناها كلها، هسه شوية نخبطه على مود البهارات تطلع ريحتها. يبوي. وهذا النوم البصرة هم شوية نعصره يطلع طيب، حموضة، حموضة مال نومي بصرة، يا عيني على نومي بصرة. والله راح اكل بيدي، مو تقولون ما ادري شنو تحجون علي. هاي الاكلة ما يتنكل الا بالايد، لا تقولوا لي تقدر تاكل بالخاشوقه والشنقاو. اويلي كل شيء ما يعموع. طرشي. طبعا الترشي تفاح، ام سيف مسوية تفاح ترشي خبة، جربوه. كلش طيب. يا ويلي، لو هيك اكل يوم يراد. ونفتح شرب. ويلي ويلي. okay حبايبي.